السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الكغاطاه كيجي لذيذ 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 بزاف ما تشبعوش منه. كغاطاه ديال الشعريه الصينيه بالطون وبالخضار. تحلفوا عليه بالسطيله ديال الحوت، يعني بمذاق السمك كيجي رائع جدا ما تشبعوش منه. كيحماقوا عليه الصغار قبل الكبار. فما عليكم غير تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخير باش تكتشفوا المكونات وطريقه التحضير. وانا متاكده الا جربتوا هذا الغطا هذا غادي يولي عندكم ادمان وما غاديش تستغناو عليه وغادي تبقاو دائما تجربوه. اذا على بركه الله غادي نبداو بالمكونات. والمكون الرئيسي عندنا هنا هو الشعريه الصينيه. انا خديت هذا النوع هذا ديال الروز، كيجي زوين صراحه، كنفضل انا هذا النوع هذا. 4 ديال القطع، وعندي 2 علب ديال الطونه ديال الزيت، وعندي 2 بصلات مشلضين، عندي 2 فلفلات مقطعين مربعات، وفص كبير ديال الثومه اولا 2 فصوصه، اولا تقدروا ديروا ثومه غبره. عندي 2 اولا 3 ديال الخيزويات محكوكين، و3 ديال الجزرات. في التوابل عندي سكينجبير، الابزار، التحميره، الخرقوم، الملحه الهريسه كتجي مواتيه في هذا الكغاطاه. غير جربوها. ومعلقه صغيره ديال مركز طماطم يعني مطيشه الحك. والبزار والهريسه البنات يعني ديروا قياسكم، ما تكثرش بزاف عاوتاني باش ما يجيكمش حار بالنسبه اللي ما كياكلش الحار. وعندي كذلك شويه ديال الربيع اي قزبر ومعدنوس. اول حاجه غادي نسبق هو هي الشعريه الصينيه هذه. عندي هنا 4 القطع كيف ما كتشوفوا. غادي نفزقها في الماء سخون وغادي نخليها جانبا. دائما البنات الشعريه الصينيه ديروا معها واحد شويه د الملحه باش كتجيكم حتى هي بنينه. حنا راه غير ما تشداتش ليا، ديروا قبيص هاد الملحه وخليوها ترقد باش كتجيكم هكا حتى هي بنينه ماشيش باسله. صافي. وغادي ناخذ المقله ديالتي وغادي ندير فيها هذيك البصله وهذيك الفلفله، غادي نديرهم يتشحروا مع بعضياتهم مع زويته كيف ما غتشوفوا في لا فيديو. ولا كنتو جداد واول مره كتشوفوا هذه القناه فمرحبا بكم والف الف مرحبا بكم. اشتركوا في القناه الى عجبكم المحتوى، وكنطلبكم كاملين انكم ديروا لايك، ما تنساوش لايك للفيديو. جزاكم الله كل خير. كنقولها لكم دائما، فانا دائما ما كنبخلش عليكم بالوصفات السهله والمبسطه واللذيذه، كنأكد على اللذيذه. دائما كنجيب لكم وصفات هكا اللي في المتناول. كيف ما شفتوا هذاك الفص ديال الثومه حكيته ودرته مع البصله والفلفله. الا عندكم الفلافل بالالوان تقدروا حتى هي تضيفوها. صافي غادي نديرهم يشحروا غير يطيحوا شي شويه، وغادي نضيف لهم خيزو والقرعه الخضراء اي القرع كورجيت. صافي وغنخليهم حتى هما يتشحروا مع بعضياتهم حتى كينزلوا شويه. وغادي نضيف لهم التوابل اللي ذكرت معكم من قبل. ما غادي نضيفهمش من الاول باش ما يتحرقوش ليا في المقله. غادي نخلي لكم المكونات او المقادير مكتوبين في صندوق الوصف. كذلك هنايا ضفت القزبر ومعدنوس تقريبا 2 معالق كبار. صافي غنخلط كلشي مع بعضياتهم، ما غاديش نخليهم حتى يطيبوا تماما لانني غادي نزيد يكملوا طيابهم في الفران. صافي غندخلهم ديك العطريه، صافي غادي نطفي عليهم. وغادي نضيف واحد الاضافه في الاخير اللي هي العطريه ديال البسطيله ديال الحوت. الا متوفره عندكم فضيفوها، فكتعطينا مذاق مميز لهذا الكراطه هذا، اولا عطريه الحوت اللي متوفر عندكم. صافي وهذيك الشعريه الصينيه خديتها درتها تسقطر وقطعتها كامله بالمقص. وغادي ندوزو نحضروا صوص بيشاميل. هنا عندي تقريبا معلقه كبيره ونص حتى 2 معالق ديال الزبده. غادي نديرهم فوق البوطه على نار تكون مهيله. غادي نديرهم يذوبوا، وغادي نضيف لهم كذلك 2 معالق ديال الدقيق، يعني على حسب داكشي اللي درتو ديال الزبده هو نفسه ديال الدقيق. يعني درتو 2 معالق زبده، غادي ديروا 2 معالق ديال الدقيق وغتبقاو تحركوا فيهم بهذا الشكل هذا. من بعد غادي تضيفوا نص لتر ديال الحليب تدريجيا. يعني راه كلشي كيعرف يصاوب الصوص بيشاميل، راه ساهله، غير هي كتبغي التحريك المستمر باش ما تحرقش معاكم. يعني كتضيفوا داك الحليب شويه بشويه وانتم كتخلطوا. وفي الاخير كنضيفوا شويه الملحه والابزار، واللي بغى يحك شويه الكوزه فممكن. صافي من بعد ما وجدوا لي المكونات غادي ناخذ الشعريه الصينيه غنديرها في هذا البول هذا شويه كبير. بعد ما سقطرتها وقطعتها غادي نضيف ليها هذوك العلب ديال الطونه ديال الزيت. تقدروا يعني قد ما درتوا الطون قد ما كتجي زوينه وبنينه. انا درتهم بالزيت ديالهم، داك الزيت كيعطينا واحد اللذه. صافي وغادي نضيف ليها الحشوه ديالتي اولا هاد العماره اللي وجدت معاكم. وغادي نخلطها كامله مع بعضياتها حتى ديك الشعريه الصينيه كتدخلها العطريه ديالنا.
بهذا الشكل هذا. صدقوني هاد الكراطه راه كيحمق، يعني شهوه منه، خصوصا الوليدات راه كيحماقوا عليه ما كيشبعوش منه. كيجي مذاقه يعني بحال بسطيله الحوت. مادام درنا فيه الشعريه الصينيه والطون يعني كيجي مذاقه زوين زوين بزاف. صافي هنا من بعد ما ساليت غادي نجيب المول ديالي. اي مول نتوما عندكم غادي ندهنو بشويه ديال الزبده اولا بشويه ديال الزيت، وغادي نضيف هاد الشعريه ديالتي كامله، يعني المكونات كاملين. وتقدروا انا بعض المرات كنسبق كميه من الصوص بيشاميل لتحت. هاد المره ما درتوش، نتوما ديروا واحد الطبقه رقيقه من التحت ديال صوص بيشاميل وما تبقى خويك من الفوق بهذا الشكل هذا. وهاد الكراطه راه كيجي عائلي، الا كنتو يعني غير قلال في الدار، يعني 2 حتى 3، ما ديروش هادشي كامل، يعني نقصوا من المكونات. وعلى فكره راه ضفت في هاد الصوص بيشاميل القليل منها الجبن. تقدروا ديروا جبن مثلث اولا الفرماج الاحمر يعني اللي متوفر عندكم، اولا تقدروا تستغناو عليه. في هاد الاثناء الفران ديالي راه شاعل يعني سخون. هنا كاضافه بسيطه درت كانت عندي واحد شويه ديال الفلفله صفراء، حاولت هكا نزين بها من الفوق، درتها مربعات من الفوق، ودخلته الفران تقريبا ديك 20 دقيقه اولا نص ساعه على حسب الفران ديالكم. صافي حتى طاب وخرجته ودرت ليه هكا الفرماج موتزاريلا اولا الفرماج الاحمر من الفوق، يعني اختياري. وغادي نرجعو شويه غير يذهب اللون ديالو وغادي نخرجو. وهذا هو الشكل ديالو، كنقدمو معكم بالصحه والراحه. كنتمنى اقتراح اليوم من الاعجاب ديالكم، والا بغيتوا المزيد من هذه الوصفات فما عليكم غير تخليوها ليا في التعاليق. وكنشكركم دائما على حسن التتبع ديالكم، والا وصلتوا معايا هنا كنشكركم بزاف بزاف. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم تبارطاجيوه على اوسع نطاق باش تعم الفائده. وكنتمنى كذلك تكونوا عملتوا لايك. جزاكم الله كل خير. صافي غنشارك معكم واحد القطعه باش تشوفوا معايا الشكل ديالو. هنا راه مازال سخون، نتوما خليوه شويه غير شويه يبرد باش تجي ديك صوص بيشاميل كتقبط راسها وكتجي ديك الطبقه باينه. وهذا هو الشكل كيجي لذيذ ما تشبعوش منه. كنقول لكم بالصحه والراحه، كنتمنى تجربوه وترجعوا عليا الاخبار في التعاليق. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنضرب لكم موعد لوصفه جديده بحول الله، وغادي نخليكم مع بعض الاقتراحات اللي عندي في القناه. فاللي كيفضلها كاقتراحات العشاء او كذلك الغداء فما عليه غير يضرب طليله. راه كاين ما يتشاف في القناه. الا عجبتكم شي وصفه فخليوا ليا واخا غير قليب اولا شي ايموجي هكا، نعرف ان الوصفه عجبتكم. وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم، وبالسلامه عليكم.